اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت مالك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك. ربنا لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واعف عنا واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أنت خالقنا وأنت رازقنا وأنت مالكنا وأنت إلهنا. يا إلهنا يا رب العالمين، اللهم ليس لنا رب سواك، اللهم ليس لنا رب سواك. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء، اللهم أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم جاء الفقراء، اللهم جاء الفقراء، اللهم أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم نحن عبادك، اللهم نحن عبادك المظلمون المخطئون المسيئون. فاغفر لنا فاغفر لنا وارحمنا، اللهم ارحمنا اللهم ارحمنا يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. اللهم أنت ربنا، اللهم ليس لنا رب سواك. يا رب الأرباب، يا ذا الجلال والإكرام، اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتغول عافيتك وفجاءة نكبتك وجميع سخطك وغضبك يا أرحم الراحمين، وجميع سخطك وغضبك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. ارحم على حالنا ولا تنظر إلى سوء عمل، اللهم ارحم على حالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. يا شافي الأمراض اشف مرضانا ومرضى المسلمين، يا شافي الأمراض اشف مرضانا ومرضى
المسلمين. اللهم رب الناس أذهب البأس مذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا ارحم الراحمين يا ذا الجلال والاكرام يا ذا الجلال والاكرام اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم انا نسالك العفو والعافيه والمعافاه الدائمه في الدين والدنيا والاخره ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم ربنا تقبل منا ربنا تقبل منا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين الله اكبر